دونك في هاد لابارتي هادي غنشرحو لابارتي ديال لي بوان دو فونت. دونك شفنا كاع لي بارتي ديال الميساج، كونتاكت، الانفونتير اللي هو ستوك، لي زاشا ولي فونت عندو علاقة بالفاكتوراسيون. دونك هادو عندهم علاقة، عندنا سيركوي واحد. دابا غنشوفو واحد لابارتي اخرى ديال البوان دو فونت، يعني كيكون عندك باغ اكزومبل واحد البوان دو فونت، واحد البيرو ديال البوان دو فونت اللي كيدخل باغ اكزومبل الكليون كياخد داكشي اللي بغا، كياخد مثلا مونتيغ سوليغ اللي بغا وبغا يدوز البايمون. دونك غندوزو ليه البايمون بالبوان دو فونت، سوا غندوزو بلا فاكتور الطريقه اللي دوزنا قبيله، سوا نديرو هاد الطريقه هادي. دونك انت كيبقى عندك لو شوا دير لي فونت كيف ما بغيتي، سوا لي فونت اللي درنا قبيله نعطيو دوفي وغادي نصايبو كوموند وغادي نعطيو فاكتور وغندوزو للبايمون، سوا غندير بوان دو فونت. دونك كنخرج لي بي نخرج نبيع دغيا لغابي بحال مرجان وصفح السلام. دونك هنا بالنسبه للبوان دو فونت ميتا شوب، دونك غندير غوبخوندر ديال ديك، حيت هاد البوان دو فونت ديجا حليتها، دونك غندير فيرمي باش نحلها من الاول. دونك غندير فاليدي لي زيكريتور. دونك غنمشي للبوان دو فونت غندير نوفيل سيسيون. باش غندير نوفيل سيسيون غتاخد نمره جديده. هاد السيسيون غتاخد نمره جديده في السيستم، وغتاخد لاطا ديال اليوم وغيكون فيها بليزيور انفورماسيون تندخلو نشوفوهم. دونك غنديرو نوفيل سيسيون. دونك السيستيم غيمشي يحل ليا هاد البوان دو فونت. تقدر باغ اكزومبل عندي جوج ديال الناس اللي كيديروا بوان دو فونت، مثلا باغ اكزومبل في اسواق السلام باغ اكزومبل كاين بليزيور بوان دو فونت، مثلا 10. دونك كل بوان دو فونت راه ماشي كيخدم بها يوتيليزاتور واحد، كل واحد كيحل البوان دو فونت على سميتو هو. باغ اكزومبل هاد البوان دو فونت على سميت عبد العالي اللي هو الديريكتور باغ اكزومبل. نقدر ندير واحد ليوتيليزاتور اللي بقيت يدير غير البوان دو فونت، وغنعطيه باغ اكزومبل لابليكاسيون على سميتو هو، وكاع لي بيمون اللي غيديرهم غيتحسبوا عليه هو، باش نشوف باغ اكزومبل داكشي اللي باعو، يعني لي فونت اللي دار، واش غنعطيو باغ اكزومبل البريم على شحال من فونت دارها، والشيفر دافير اللي جاب ليه. دونك هنا نقدر ندير بوان فونت سا ديبون لي زوتيليزاتور اللي عندي وداكشي اللي بغيت انا باغ اكزومبل. دونك هنا في هاد باغ اكزومبل في هاد ليكزومبل هذا غنمسح هادو. دونك هنا باغ اكزومبل عندي ديك الكاتيجوري اللي كنا كنصايبو قبيله. بالنسبه نشوف واحد ليكزومبل باغ اكزومبل عندي غنشوفو واحد ليكزومبل ديال لي زارتيكل. دونك غنرجعو للباز، ديما يكون ريفيرونس ديالنا هي الدوني دو باز هما لي زارتيكل. دونك غنمشي باغ اكزومبل نشوف لي زارتيكل اللي عندي اللي هما هادو اللي في الباز دوني ديالي. دونك هاد لي زيسوي هما هادو، ولكن عندي هاد لي زيسوي مخلطين مع لي مونتور، وعندي مع سبراي. انا بغيت كل حاجه طلع ليا بوحدها. دونك شنو عندي هنا؟ عندي واحد لي كاتيجوري دارتيكل لي زيسوي كيطلعوا هنا. دونك لي زيسوي اللي عندي لي زيسوي 3 في اسوي اكس، وعندي 2 فاريونت في اسوي ايكغيك. دونك اللي كان شاف معنا الفيديو ديال ستوك، اللي ما شافش الفيديو ديال ستوك افيك خصو يمشي يرجع يشوفو باش يفهم هادشي دو كوا يصاجي. دونك عندنا جوج ديال لي فاريونت وثلاثه ديال لي فاريونت، دونك اللي هما 5 في توتال. دونك قلنا انه لي زيسوي، قلنا انه لي سوي ديال البلو الروج غلا من البلو. الروج كيدير 6 درهم، البلو كيدير 5 درهم. دونك الا رجعنا لهاد الاسوي ايكغيك غنلقاو انه البري دو فونت هو 5 درهم، ولكن حنايا درنا واحد الكونفيغوراسيون ديال لي فاريونت اننا قلنا الروج كيساوي درهم زايد على الاخرين. دونك هنا باغ اكزومبل الا بغيت نشونجي انه داير 2 دراهم على لي زارتيكل الاخرين، غندير 2 درهم هنايا وغنأكتواليزي السيستم. هنا غادي يزيد هو داك، يعني غيحسبو دابا هو ب 7 درهم. دونك البلو كيبقى ب 5 درهم والروج كيولي 7 درهم، لانني زدت 2 دراهم على البري ديالو. دونك غنرجعو لي زيسوي غنلقاو انه لي سوي روج كيدير 7 درهم. دونك دابا فهمنا منين جبنا لي بري دو فونت. نفس الشيء بالنسبه لي زيسوي هادو ديال اكس. دونك غنرجعو لي زيسوي اكس وغنشوفو كونفيغوراسيون ديال لي فاريونت، وغنلقاو انه هاد لارتيكل زايد 3 دراهم، فيغ زايد 3 دراهم. دونك هادشي اللي خلاه كيدير 9 دراهم. دونك واخا عندنا لي فاريون، دونك نقدروا كل حاجه نديرو لها ثمنها بوحدها. دونك غنخرج من لي زيسوي غنمشي للجينيرال كاع لي كاتيجوري دارتيكل. عندي هنا البرودوي ديال النيطواياج عندي غير وحده، عندي الكاتيجوري اوبتيك مازال خاويه، وعندي سولير فيها سولير وحده اللي عندي.
دونك الى لاحظتوا عندنا في ستوك ديجا اجوتينا واحد السولير اخرى اللي هي سميتها الرايبان سولير ار بي 548. دونك هادي علاش ما كطلع لياش في البوان فونت هنايا. دونك باش نمشي نزيدها في البوان فونت تولي طلع ليا في البوان فونت، نقدر نمشي لموديفي، نمشي لبوان دو فونت ونسيليكسيوني ديسپونيبل دون لو بوان فونت ونسوفغاردي. وفينا هي الكاتيجوري اللي غطلع نقدر ندير هاد لي سوي هذا يطلع لي، نقدر ندير هاد المونتور وغطلع لي في لي زيسوي باغ اكزومبل. دونك كيفاش غندير ليها غير باش نشرح لكم كيفاش. دونك هاد لارتيكل بغيت يطلع لي في البوست اللي هي البوان فونت يطلع لي في لابارتي اسوي. دونك كنسوفغاردي، واخا هي غلط حنا غير باش نشوفو كيفاش كنباراميتريو لي زارتيكل. دونك غنمشي ناكتواليزي هنا. نورمالمون هاد لارتيكل دابا خصو يطلع ليا في لي زيسوي. دونك غنمشي لي زيسوي غنلقى ان لارتيكل هو عندي هنا رايبان سولار كيدير 1500. دونك غنحيدو غنرجعو مع لابارتي، غنرجعو مع لابارتي سولار. دونك غنرجعو هنايا خصو يتزاد هنا. دونك غنمشي لموديفي، غنمشي هنايا غنرجعو للاوبتيك ونسوفغاردي. دونك غنخرج هنايا غنمشي للسولار. دونك خصني ناكتواليزي السيستم حيت درت واحد لا موديفيكاسيون في السيستم. دونك غنمشي للسولار بليتو عندي هنا سولار. دونك غنمشي هنا ماشي اوبتيك، سمحوا لي هنا غادي نديرو سولار غلط، غادي نديرو سولار وناكتواليزيو السيستم. دونك دابا غنمشي للسولار وغنلقاها كاينه هنا. دونك الى لاحظتوا هذا البري ديالو زيرو باقي ما بارامتريناش البري. دونك غنرجع للسيستم، غنمشي للمونتور رايبان، البري دو فونت ديالها باقا زيرو. دونك خصني نلقى البري دو فونت، غندير موديفي، غنحسب ليها باغ اكزومبل 2000 باغ اكزومبل. غنسوفغارد. دونك هنا سوفغاردينا غنرجعو للسيستم. بون نورمالمون هاد الكونفيغوراسيون كدار قبل ما نحل البوان فونت. نكون انا بارامتريت البري دو فونت، نكون درت بارامتراسيون دي فاريونت، البري ديال لي فاريونت، بارامتري لوكو، بارامتري كلشي. علاش قلت لكم البارتي ستوك هي لا بارتي لي سونسيبل في هاد لابليكاسيون كامل. الا بارامتريتي مزيان ستوك ديالك غتمشي الخدمه مزيانه في كاع لي زوطر ابليكاسيون. الا قادينا ما قاديناش ستوك ديالنا غيمشي داكشي كله مخربق. شتي دابا شحال من مره حنا كناكتواليزيو السيستم حيت داكشي عندنا ما مبارامتريش مزيان. لي زيسوي محطوطين في بلايصهم، لي مونتور غير داكشي محطوط ما كانش المونتور طالع لينا في البوان فونت وما كانت محطوطه في الكاتيجوري ديالها. دابا قادين يلاه ديالي كنقاد. دونك من الاحسن بنادم يقاد في الاول ستوك ديالو عاد يبدا يخدم لابليكاسيون. دونك دابا ناكتواليزي السيستم باش طلع ليا هنا ديك 2000 ديال البري دو فونت. دونك غادي ندير واحد ليكزومبل غابيد باش ما نبقاش نطولوا في لي فيديو بزاف. غادي نديرو اجي عندنا باغ اكزومبل واحد الكليون لاحظتوا هنا هو البري دو فونت هو 2000. دونك غندير واحد ليكزومبل انه غادي ندير واحد الفونت ديال لي سوي مع لا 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 سميتو الرايبان سولير. هاد المونتور هاد لي لونيت هادي. دونك هنا باش نخدمو بهاد البوان دو فونت غيخصنا جوج حوايج الا بغينا نخدمو بروفيسيونيل. غيخصنا سكانر ديال الكود بار، وغيخصنا لامبريسيون ديال التيكيت ديال التيكيت ديال الروسي ديال الفونت بحال اللي كيكون في مرجان واسواق السنه. دونك هاد جوج ديال الحوايج غيخصنا ضروري باش نقدروا نخدموا بها هكذا مانيوالمون بالكلافي ولا سوري. ولكن باش نخدموا بروفيسيونيل غيخصنا السكانر وغيخصنا لامبريسيون ديك لامبريمونط الصغيره. دونك غندير واحد ليكزومبل اننا حنا غنجيبو هاد لي سوي هذا اين فوا غادي نجيبو هاد لارتيكل نسكانيوه بالكود بار. اين فوا غنسكانيوه غادي يطلع هنا لا ليست ديال لي فونت. دونك طلع لينا ب6 دراهم لي سوي اكس بلو. دونك طلع لك هنا لارتيكل لو نون ديال لارتيكل كامل. وغادي نبيعو باغ اكزومبل هاد الرايبان هادي، يا اما تيليكسيونيها بلي كونطاكت اللي عندك في المغازان ديالك، ولا غادي كليك الكود بار غتبقى تسكاني وغتبقى دوز، ولا غتخدم بلا سور. يعني عندك انت وداكشي اللي بغيتي تخدم به. بغيتي تخدم بروفيسيونيل راه من الاحسن تجيب السكانر ديالك، السكانر ديال لي كود بار. دونك هنا الا كنت غنسيليكسيوني الكليون ولا غادي ندوز البيمون عاديه باش ما نطولش الخدمه. هنا كنت باغي ندير واحد الغوميز على هاد اللونيت هادي. دونك غندير لي واحد الغوميز باغ اكزومبل
دونك لا غوميز ديال باغ اكزومبل ديال 5%. دونك انا درت لا غوميز وابليكيتها على لارتيكل. دونك بالنسبه نقدر مثلا صافي ندوز للبايمون ديالي. دونك هنا باغ اكزومبل هنا لو كليون عطاني 2000 درهم. دونك عطاك السيستيم انك تعطي روندو غتعطي 92 درهم و80 في الثانيه. هذا هو الصرف اللي غترد ليه. والتيب ديال البايمون واش خلصك بليسبيس ولا سميتو بلا بنك. دونك انا باغ اكزومبل خلصني بلا بنك. هنا الا بغيت بغيت نقول لكم اون اسبيس خلصني بالاسبيس. دونك كنحيدو نخليها اسبيس. دونك خلصني بالاسبيس. وهنا الكليون بغيت نسيليكسيوني الكليون ديالي. وهنا الا كان عندي مثلا بغيت الميل باش تصيفط ليه. دونك انا في هاد الحاله هادي بلا ما نسيليكسيوني الكليون باش ما نزيدش الخدمه نطولها. دونك غنفاليدي. دونك ها سميتو التيكيت اللي خرج ليا. يخرج ليا سو فورم هذا اللي قدامنا. دونك عندي لا سوسيتي ديالي لو نون سوسيتي، عندي لو نيميرو دو تيليفون ديالي، الميل، السيت ويب. هنا عندي الفوندور اللي باع لي هو عبد العالي، سيرفي بار عبد العالي. دونك عندي لارتيكل فوندي هو لي سوي اكس بلو، بعت لي وحده سميتو ب6 دراهم، وبعت لي هاد الرايبان سولير ب 2000 درهم ريدكسيون دو 5%. البري اللي غيخلص هو 1900. دونك عندي التيفيا ديال 1.2 اللي هي 20%. دونك بالنسبه للتيفيا نقدر سواء نخلصها في دونك التيفيا نخلصها في يعني سواء بغيت ندير التيفيا نديرها في هاد لي تيكات ولا ما نديرهاش. دونك لو شوا كيبقى عندي انا. دونك لاصوم اللي هي 1907 درهم فاصلة 20. دونك عطاني هو 2000 درهم ورديت ليه 92 درهم ونص. دونك عندي واحد لا غوميز هنا في الطوطال كيقول لك شحال يعني لا سوسيتي ديالنا شحال دارت لي الروميز. دارت لي الروميز ديال 100 درهم باش يعرف راسو شحال. حيت هنا ما عطاوش بخي البخي الدفون ديالنا، عطا غير الغوميز. وهنا كيعطيه شحال خدا معنا ديال لا غوميز. هنا عندي الكوموند 003 001 داير ريفيرونس ديال الروسي هذا. يعني هذا فاش يرجع لي باغ اكزومبل شي حاجه يدير لي روتور د مارشونديز، غادي نمشي انا غير هذا نطابي في السيستيم ويعطيني شنو بعت لهاد السيد واش بصح هذا الروسي ديالي ولا لا. وهنا عندي لا دات وسميتو الساعه ديال الفونط بالدقيقه بكلشي. هنا غندير امبريمي لو تيكيت غيت امبريمي ليا في ديك لامبريسيون اللي كنشريوها. نشري باغ اكزومبل نشري واحد لامبريمونط غنحطوها امبريميوها. دونك انا اون فوا نسالي غندير كوموند سويفونت وغندوز عاوتاني الكوموند سويفونت وانا غادي. مثلا واحد خد عليا غير لي سويف بي نديرو بايمون خلصني بليسبيس عطاني 10 دراهم غنرد ليه 2 درهم و80 غنفاليد. غندير كوموند سويفونت وانا كنبيع بحال هكذا. يعني كنبيع دغيا دغيا يعني ما غاديش نتعطل ما غاديش نصايب لي فاكسيون ولا شي حاجه. ونقدر باغ اكزومبل من هنا من بوان فونت نبيع ليه بالتيكي وابخي غنصايب لي فاكسيون. دونك هنا كيبقى ليوتيليزاسيون ديالي كيف ما انا بغيت نخدم. دونك هادشي اللي كاين في البوان فونت. غنرجعو غنشوفو غير ديك لي كوموند اللي دوزتهم. دونك انا غنسالي ندير كلوز ندير فيرمي. دونك نقدر باغ اكزومبل انا في بوط نقدر نخرج باغ اكزومبل نقضي شي غرض ونرجع ندير غوبخوند. نقدر نخليه محل النهار كامل ماشي مشكل. دونك ليكزومبل انا دابا صافي ساليت النهار داز. دونك بغيت نفيرمي هاد نسد هاد البوان دو فونت. دونك غنمشي نفاليدي لا فيرميتور لي زيكريتور كونطابل. دونك عندي التوتال ديال داكشي اللي بعتو اليوم هو 1914 درهم فيها جوج ديال لي كوموند. دونك جوج ديال لي تيكيت اللي خرجوا من عندي. دونك غندير فاليدي ندير اون فوا نقدر ندير كونتيني لا فونت يعني غنمشي نكمل الفونت ديالي ولا ندير لا نفيرمي نسد عليها البوان دو فونت. دونك غنفيرمي لي زيكريتور كونطابل. دونك بالنسبه للبوان دو فونت سالات تسدات. دونك انا نقدر نشوف لي كوموند اللي خرجت اليوم. دونك بالنسبه لليوم جا السي عبد العالي خرج جوج ديال لي تيكيت. خرج واحد الكوموند فيها 1907 درهم وخرج الثانيه فيها 7 دراهم ونص. دونك وبالنسبه واحد الفونت درتها قبل. دونك هادي لو 9 1 وهادي لو 10 لو 10 بعد جوج. نقدر انا فلتري على داكشي ديال اليوم. دونك غندير دات دو لا كوموند غندير لا دات ديال باغ اكزومبل نقدر ندير واحد الفلتر بيرسوناليزي. غندير لا دات غنقلب على لا دات وغندير اي اونتر. انا بغيت اي ايكال يعني غير داكشي اللي بعتو اليوم غندير ابليكي. دونك هنا عطاني الساعه مع 12. دونك خصني موديفي الساعه. نحيد هاد الفلتر هذا غندير لا دات.
دونك الفلتر هذا نقدر نابليكي كاع على جميع لي موديل على حسب فلتر بيرسوناليزي على داكشي اللي بغيت انا نافيشي. دونك غندير اي ايكال، غادي نحيد الساعة، دونك غادي ندير لو 10. دونك هنا دونك مغاديش نديرو الساعة، غنديرو لا دات ايكال اي افون اي ابخي اي ديفيني. Donc le 10. Donc on déroule le 9. دونك هنا من الاحسن باش نديرو نقادو لي فلتر ديالنا مزيان غنديرو اونتر، دونك اونتر لو 9 1 et le 10 1. دونك لو 9 1 غنديرو مع دونك بالليل، دونك مع 12 الليل حتى ل 12 الليل ديال اليوم. دونك بي اونتر لو 9 et le 10 لو 10 حتى لو 23 يعني حتى ل 11 وتقريبا 12 ديال الليل، دونك 24 ساعة كاملة. دونك ها هو الفلتر ديالي هو هذا. دونك بالنسبة لي كوموند اللي دوزت الكوموند جوج ديال لي كوموند، وحدة نيميرو 2 و نيميرو 3. دونك غندخل نشوف باغ اكزومبل نيميرو 2 شنو بعت فيها. دونك بعت فيها لي سوي اكس وبعت فيها الرايبان سولير ريفيرونس ديالها. دونك درت هنا الديسكاونت، درت هنا الغوميز ديال 5%. دونك هنا كتبقى عندي لا تراسابيليتي ديال لي فونت كلهم اللي درتهم. دونك هنا الغوميز ديال 5%، هنا البري دو فونت، هنا التوتال ديال ديك التيكيت اللي خرج، هنا بالنسبة ل 3. نقولو فرضا باغ اكزومبل مثلا داك اللي بعت لي السولير بغا يرجع لي السلعة، ديك السولير بغا يرجع لي. دونك غنمشي ناخد داك الغوسو، غنلقى فيه هاد النمرة اللي قلت لكم غتلقاها لتحت، غنغوشيرش عليها في الروشيرش وغادي نطلعها وغادي نكليكي على داك اللي فيها السولير. دونك نورمالمون غنلقاها باغ اكزومبل هي هادي، سا ديبون النمرة اللي عندك تحت التيكي لتحت. دونك غنجي هنايا غندير واحد الغوتور ديال لي زارتيكل. دونك باش ندير الغوتور ديال واحد المارشونديز خصني ضروري تكون عندي واحد البوان سيسون اوفير باش تحسب عليه داك الغوتور. دونك شنو خصني ندير، غنمشي لدوبليكي، غنحل نمشي للبوان دو فونت، غنحل واحد البوان دو فونت جديده حيت ميمكنش نرجع والبوان دو فونت مسدوده، خص ديك الريفيرونس اللي غنجيدها دابا تحسب عليه شي بوان دو فونت. دونك غنحل واحد البوان دو فونت جديده، غنمشي هنا ناكتيفاليزي السيستم وغندير واحد الغوتور ديال لي زارتيكل. دونك هنا غادي نسيليكسيوني داكشي اللي غيرجع ليا. دونك هنا باغ اكزومبل اللي غيرجع ليا باغ اكزومبل غندير موديفي، غادي ترجع ليا غير الرايبان. دونك نخلي لارتيكل اللي غيرجع ليا باش يدخل بالموان. دونك كنخرج من ستوك دابا غيرجع للستوك بالموان ويرجعوا ليا، غنرجع الفلوس للسيد. دونك هنا غادي نحيد لارتيكل الاسم، غنخلي غير لارتيكل الرايبان اللي هو غيرجع ليا انا، وغنسوفكاردي. دونك انا سوفكارديت، غندوز البيمون للسيد ونرجع ليه فلوس. بحال نرجع ليه 1900 درهم لانه ما خداش عليه ب 2000، خدا عليه ب 1900 درهم حيت درت ليه الغومي ديال 100%. دونك غندوز البيمون. دونك بالنسبه للارتيكل صافي رجع. دونك هاد الارتيكل رجع للستوك، الفلوس ديالو رجعوا ليه هو، دونك خرجوا من لاكاس ديالي بالموان. دونك هادشي اللي كاين في هاد الموديول هذا. نتمنى تكون فهمتوا هادشي كامل حتى نشوفوا داك لا سويت ديال لي موديل لي برودوي.